سأقدم لك في هذا الفيديو كيفية صبغ الشعر باللون البني الطبيعي. احصلي على لون بني غامق طبيعي صحي وجذاب باستخدام الحناء الطبيعية. العنصر الأول هو الحناء الطبيعية الورقية، يعني المصنوعة من الورق وليست حناء كيميائية التي يصنعون بها التاتو للتجميل. هذه حناء ورقية، أوراق الحناء مجففة. اطحنيها أو اشتريها جاهزة مطحونة من العطار. قبل استعمال الحناء من أجل الحصول على اللون البني الغامق الجميل الطبيعي يجب أن نصنع الخلطة السائلة لمزج الحناء. هذه الخلطة السائلة تتكون من القهوة سريعة الذوبان البنية والقرنفل، في بعض الدول العربية يسمونها المسمار. 3 ملاعق كبيرة من القرنفل أعواد. نضيف 3 ملاعق كبيرة من القهوة سريعة الذوبان نسكافيه. قومي بإضافة الماء إلى هذا الخليط، يطبخ على نار متوسطة لدقائق. ثم نصفيها، ومن ناحية أخرى نفرغ الحناء في إناء. نضيف لها مقدار ملعقة من زيت القرنفل. زيت القرنفل تغذي الشعر وتثبت لون الحناء الجميل في الشعر، اللون البني الغامق. نمزج الخليط جيدا حتى يتجانس الزيت مع الحناء. نبدأ في إضافة منقوع مغلى القهوة والقرنفل إلى مسحوق الحناء تدريجيا بكميات متواصلة، ونخلط حتى نتحصل على قوام عجينة لينة. نستمر في الخلط. بعد أن نخلطها جيدا وتكون قوامها تقريبا كريمي هكذا سائل، نضيف لها المتبقى من القهوة سريعة الذوبان التي طبخنا منها القليل في بداية الفيديو. مثلا حسب درجة غمقان الشعر التي تريدينها. إذا أردت أسود بني غامق جدا ضيفي كمية أكبر من القهوة سريعة الذوبان. إذا أردت لون بني فاتح قليلا ضيفي 3 ملاعق أو 4 حسب رغبتك في اللون الذي تريدين الحصول عليه. هكذا واخلطي جيدا، وضيفي مغلى القرنفل المسمار والنسكافيه من حين إلى آخر واخلطي. استمري في الخلط. بعد الانتهاء من الخلط قومي بتغطية إناء الخليط ببلاستيك غذائي أو غطاء، واتركيها تستريح لمدة 3 ساعات دون استعمالها. بعد مرور 3 ساعات، ويمكن أن تتركيها حتى 4 ساعات إلى 5 تستريح. كلما طالت مدة استراحة وتفاعل هذه الخلطة مع بعضها البعض، كلما منحتك نتيجة رائعة ولون بني طبيعي غامق جميل. طبقيها على كل الشعر من الجذور إلى الأطراف، خصلة خصلة. لملمي الشعر كله وغطيه ببلاستيك غذائي واتركيها تستريح في الشعر لمدة 4 ساعات حتى 5 ساعات. أزيلها بعد ذلك بالماء الفاتر جيدا. اغسليها بالبلسم فقط ولا تستعملي شامبو. كرري استعمال هذه الخلطة مرة في الأسبوع من أجل الحصول على لون بني غامق جميل جدا وطبيعي. بعد الانتهاء من استعمال خلطات الحناء، اعملي سيروم للشعر بالزيوت المناسبة لنوع شعرك، مثلا زيت الجوجوبا مع زيت جوز الهند. نتمنى تكون عجبتكم هذا وصفة الحصول على اللون البني الطبيعي الجميل الغامق في الشعر. تصلح لكل أنواع الشعر، لكن الشعر المصبوغ لا تصلح له. جربوها واعتمدوها، هي طبيعية، ستجعل الشعر انسيابي وستكتسبين لون بني غامق جميل وطبيعي، ويتوقف التساقط والحكة في فروة الرأس والفطريات سوف تعالج. حتى الإكزيما في فروة الرأس تعالجها الحناء.